تخيل أنك تفتح 50 علامة تبويب في متصفحك وتلعب لعبة ثقيلة وتقوم بالمونتاج في نفس الوقت. كل هذا بفضل قطعة صغيرة لا يتعدى حجمها حجم إصبعك. اليوم سنكشف السر العظيم: كيف تتحول ذرات الرمل الصامتة إلى وحش تقني يعالج ملايين البيانات في الثانية. أهلا بكم في رحلة داخل أكثر المصانع دقة في كوكب الأرض. كل شيء يبدأ من هنا، الرمل. لكن ليس أي رمل، نحن نبحث عن رمل الكوارتز الغني بالسيليكون. المصانع تقوم بصهر هذا الرمل في درجات حرارة خرافية تصل ل 1400 درجة مئوية لتنقيته. الهدف الحصول على سيليكون بنقاء 99.9999999%. هذا الرقم ليس مبالغة، فذرة واحدة من التلوث قد تدمر قطعة الرام بالكامل. الآن لدينا أسطوانة سيليكون نقية يتم تقطيعها بليزر فائق الدقة إلى أقراص نحيفة جدا تسمى ويفرز. هنا تبدأ أصعب عملية في العالم، فوتوليثوغرافي أو الطباعة الضوئية. باستخدام الأشعة فوق البنفسجية يتم حفر مليارات الترانزستورات والمكثفات المجهرية على القرص. هذه المكونات صغيرة لدرجة أنك لا تستطيع رؤيتها بأقوى الميكروسكوبات التقليدية. بعد الانتهاء من طباعة الدوائر يتم تقطيع القرص إلى آلاف الرقائق الصغيرة تشيبس. تأتي الآن الأذرع الروبوتية الأسرع في العالم لتقوم بلصق هذه الرقائق على لوحة البي سي بي السوداء. يتم استخدام قصدير خاص ونقاط توصيل ذهبية لضمان أسرع نقل للبيانات. هل لاحظت المبرد المعدني هيت سبريدر فوق الرام؟ هذا ليس للزينة فقط، بل هو درع لحماية الرام من الحرارة القاتلة الناتجة عن السرعة. قبل أن تغلف الرام وتصل ليدك تمر باختبار الجحيم. يتم تشغيلها في ظروف حرارة وضغط لا يتحمله أي كمبيوتر منزلي. إذا نجحت تحصل على ختم الجودة. اختيارك للرام ليس مجرد شراء قطعة، بل هو اختيار للسرعة والاستقرار. في المرة القادمة التي تفتح فيها جهازك تذكر أن الرمل الذي تدوس عليه في الشاطئ هو نفسه الذي يحرك أقوى أجهزتنا. الخاتمة: إذا أعجبك هذا الفيلم الوثائقي الصغير لا تنس دعمنا لنستمر في كشف أسرار التقنية.